دق اسمه لتشفه وتشفه ما دق باب له السب حضن شبقه لحضنك الراكد يا اللي معلمنا حبك فد وريد انساك خلص وياك عمر بحب طرف واحد دق اسمه لتشفه وتشفه ما دق باب له السب حضن شبقه لحضنك الراكد يا اللي معلمنا حبك فد وريد انساك خلص وياك عمر بحب طرف واحد بحضنه وبس اغمض عيني احس بيك ما مرتاح شي وغير متواعد اشهق لزمه ايدك من تمر زعلان واتذكر ايام الساعد بساعد خلصت عشرتي مدرانة وقت الفات يا المخبل نبطل طبعك البارد يا رب الشوق يا رب الشوق يمكن صار فيه اشكال القعد بقريب ليش بقلبه